السلام عليكم. اذا غادي نكملوا على التمرين ديال الفيديو اللي سبق. اذا نفس التمرين، حدد المعادله المختصر المستقيم دلتا ولا AB المار ب A عندها الاحداثيات ديالها 3 5 و B عندها الاحداثيات ديالها 1 وناقص 1. اذا وكنا شفنا بان حسبنا، المهم درنا il existe، توجد واحد النقطة M بحيث AM تساوي K MB و les vecteurs sont colinéaires، يعني المتجهات مستقيميه، متجهتان مستقيمتان. درنا الطريقه ولقينا معادله 3 x ديال المستقيم، 3 x ناقص y ناقص 4 تساوي 0. هذه هي معادلة المستقيم ديال الدلتا. إذا وعرفنا، درنا الخاصية بأن كل، حنا قبل ما كناش كنعرفوا المعادلة ديال المستقيم كتكتب على شكل a x زائد b y زائد c تساوي 0. دابا عرفنا من خلال هذا التمرين، درنا النقطة M بحيث A و M و B مستقيمية، ولقينا بان معادله المستقيم الدلتا الذي يمر ب A و B هي 3 x ناقص y ناقص 4. ودرنا الخاصيه ان لكل مستقيم AB، كل مستقيم AB في المستوى P عنده واحد المعادله اللي كتكتب على شكل a x زائد b y زائد c تساوي 0. اذا كل مستقيم عنده هذه المعادله a x زائد b y زائد c تساوي، وهذه المعادله تسمى معادله مستقيم AB، بالفرنسي c'est l'équation cartésienne du droite AB ولا du droite delta. C'est l'équation cartésienne بالنسبه اللي كيقرا الفرنسي، c'est une équation cartésienne avec المتجهه الموجهه ديال المستقيم a x زائد b y زائد c اللي هي u، المتجهه الموجهه عندها الاحداثيه ديالها ناقص b a. المتجهه c'est un vecteur directeur، vecteur directeur du droite delta. Donc u هي المتجهه الموجهه للمستقيم الذي معادلته a x زائد b y زائد c تساوي. اذا وصلنا من خلال التمرين لهذا الشيء هذا، عرفنا بان كل مستقيم عنده a x زائد b y زائد c تساوي. ما معنى متجهه موجهه؟ اذا كان عندنا مستقيم الدلتا u، u هي هذه u متجهه الموجهه، بحيث ان u كتكون ولا المستقيم، اذا كانت هذه u عندها متجهه موجهه لواحد المستقيم delta prime ولا D، فان هذا المستقيم يوازي الدلتا. لان علاش ما نقدروش نقولوا u توازي الدلتا؟ U كنقولوا u و v متجهتان مستقيميتان، sont des vecteurs colinéaires. وبالنسبه للمستقيم كنقولوا متوازيه، ماشي مشكل، ولكن باش نشرحوا الدرس. اذا u دي كتكون موازيه لواحد اي متجه هنايا. مثلا اذا كان عندنا واحد المتجه AB يمر ب AB، فان u توازي AB، يعني ان u والمتجه AB sont des vecteurs colinéaires، يعني متجهتان مستقيميتان. ولا اما كتكون موازيه ولا كتكون منطبقه مع الدلتا. اذا هنايا اذا قلنا AB، حتى AB متجهه موجهه ديال المستقيم، اما تكون موازيه ولا تكون منطبقه مع مستقيم الدلتا. اذا مثلا مثال AB حتى هي متجهه موجهه. اذا u كتكون موازيه لاي متجهه تنتمي الى الدلتا، وعندنا AB ينتمي الى الدلتا، اذا u موازيه ل AB، وحتى AB متجهه موجهه للدلتا. اذا من خلال هذا التعريف غادي نمشيو دابا للطريقه نحددوا معادله المستقيم ونشوفوا واش نلقاو نفس المعادله اللي لقيناها في الفيديو اللي سبق. اذا ننطلقوا متجه موجه. اذا هنايا عندنا مستقيم الدلتا يمر ب AB، الدلتا مستقيم الدلتا يمر ب A، النقطة A و B. اذا هاد AB هي متجهة موجهه، ها مادام انها تنتمي الى دلتا، اذا متجهة موجهة ديال المستقيم دلتا اللي هي قلنا هذه هي المتجهه AB. Donc c'est un vecteur directeur de delta. Donc بالنسبة لاصحاب الفرنساويه، donc ال français، AB c'est un vecteur directeur de delta ولا متجهة موجهة لمستقيم دلتا. اذا شنو غادي ندير؟ غادي نحسبوا donc هاد الاخر AB، غادي نحسبوا الاحداثيات ديالها، هي غنشوفوا moins BA. Donc الاحداثيات ديال AB هي xB ناقص xA و yB ناقص yA، ونحسبوها تطبيق عددي. Donc xB اللي هي 1 ناقص xA اللي هي 3، وعندنا yB اللي هي ناقص 1 ناقص yA اللي هي 5، تساوي 1 ناقص 3 هي ناقص 2، وناقص 1، donc هنا ناقص 1 ناقص 5 هي ناقص 6. وهذه هي اللي شفناها ذاك النهار في الفيديو اللي قبل، حسبنا AB، لقينا الاحداثيه ديالها ناقص 2 6. اذا هنايا AB كي قلنا اما تكتب على شكل عمودي ولا افقي، اما horizontal ولا vertical. Donc horizontal نديرو ناقص 2، الافصول ناقص 2 والارتوب هو ناقص 6. إذن هذه هي المتجهة الموجهة للمستقيم دلتا. Donc عندنا ax زائد by زائد c تساوي 0، وعندنا المتجهة الموجهة ناقص BA. إذن هنايا ناقص 2 هي ناقص b، وناقص 6 هي a. إذن ناقص b هي ناقص 2، عندنا يعني b تساوي 2، نضربو في ناقص تمشي ناقص ناقص، ثم a هي ناقص 6. إذا هاد جوج، b هي ناقص 2 و a هي ناقص 6. ونمشيو للخاصية ديالنا اللي قلنا كل مستقيم عنده معادلة ax زائد by زائد c، c'est une équation cartésienne de delta. Donc ax زائد b y زائد c تساوي 0. إذا a هي ناقص 6، ناقص 6 x زائد b اللي هي 2 y زائد c تساوي 0. إذا شنو هنا بقات لنا؟ بقات لنا c. إذا ax زائد by زائد c باش نخرجوها، باش خصنا نقلبوا على a، نقلبوا على b، ونقلبوا على c. اذا لقينا a، لقينا b، اذا بقات لنا c. عندنا دلتا يمر ب a و b، اذا واحد النقطة a ولا b الاحداثيات ديالها تحقق هذه المعادله، تحقق هذه المعادله. اذا b ينتمي الى دلتا، يعني ان احداثيه ديال B، هذه النقطة B تحقق المعادلة ناقص 6 x زائد 2 y زائد 6 تساوي. اذا x الافصول هو عندها 1، اذا ناقص 6 في 1 زائد 2 y الارتوب هو في ناقص 1 زائد c تساوي 0. اذا ناقص 6 في 1 هي ناقص 6، 2 في ناقص 1، donc هنا 2 في ناقص 1 هو ناقص 2 زائد c تساوي 0. إذا ناقص 6 ناقص 6 هي ناقص 8 تساوي، هذه زائد c ردوها من هي ناقص c، إذا c تساوي 8، c تساوي 8. وبالتالي وبالتالي معادلة المستقيم تولي لنا، عندنا ناقص 6 x، ناقص 6 x زائد 2 y، c هي 8، زائد 8 تساوي 0. وكما درنا في الفيديو اللي قبل، ديك هاد ناقص 6 نحيدوها، نضربو في ناقص، تولي لنا 6 x ناقص 2 y ناقص 8 تساوي 0. ونعملو او نقسمو هنا على 3 ولا نقسمو على 2. اذا الا قسمنا على 2، هنا تولي لنا 3 x ناقص y، وهنا ناقص 4 تساوي 0، على 2 يساوي 0. Donc نقسم كلشي على 2، هذه على 2 و0 على 2. اذا هنا تولي لنا 3 x ناقص 2 y على 2 هي y، وناقص 8 على 2 هي 4، و0 على 2 هو 0. إذا المعادلة هي 3 x ناقص y ناقص 4 تساوي 0، وهي هذه 3 x ناقص y ناقص 4 تساوي 0، وهذه هي اللي لقيناها في الفيديو اللي سبق، نفس النتيجة. إذا كنا هذه التمرين اللي في الفيديو اللي سبق، عرفنا بأن، غادي نلخصو، عرفنا بأن المعادلة ديال أي مستقيم تكتب على هذا الشكل: a x زائد b y زائد c تساوي 0. ودابا حنا عرفنا المعادلة وعرفنا المتجهه الموجهه، اذا عندنا سهل باش نخرجوا معادلة المستقيم. اذا ديما خصنا ننطلقوا مع x زائد b y زائد c تساوي 0. عندنا u ناقص b a، المتجهه الموجهة ولا le vecteur directeur، ومنا نديروا العملية ونخرجوا معادلة مستقيم. اذا هذه هي الطريقة اللي حسب باش نخرجوا معادلة مستقيم، ولكن بهذه العمليه، ماشي بالمعادله المختصرة y تساوي a m زائد b، لان مازال ما هضرناش على المعامل الموجه. هنايا ما كنهضرش على المعامل الموجه، كنهضر على المتجهه الموجهه، ومن بعد نشوفوا v المتجهه العموديه، le vecteur normal. Le vecteur normal v ديال مستقيم هو b a، الفرق هو ناقص b a. V normal، معناها V normal هي هذه، V كتكون عموديه. باش ما نقولوش عموديه perpendiculaire، كنقولوا normale، لان c'est vecteur. كنقولوا مستقيمان متعامدان، ولكن المتجهه كنقولوها normale، elle est normale. Donc V c'est un vecteur normal، vecteur normal de droite delta. Donc vecteur normal كتكتب على هذا الشكل: V c'est b a، ماشي ناقص b a، mais V b a. اذا من بعد نديرو شي تمرين على vecteur normal ونشوفوا كيفاش نديرو نخرجوا عند معادلة مستقيم. اذا انتهى الدرس والى اللقاء ان شاء الله.